سلام. في هاد لا فيديو راح نشوفوا فيها لا سويت تاع شابيتر سيلول بكتيريان في الموديول ميكروبيولوجي بيان سور. نكونسييكم حبسوا لا فيديو، روحوا تيليشارجيو لي ريزومي من لاباج فيسبوك اللي راح نخلي لكم اللين تاعها في لا بار دانفورماسيون، وعاودوا وليو تبعوا معايا. شفنا في لا فيديو اللي فاتت على سيلول بكتيريان، هي اون فيت درنا دو فيديو حكينا فيه على ليستوريك تاع الميكروبيولوجي. انسويت دوزيام شابيتر هضرنا على لا سيلول بكتيريان. لا سيلول بكتيريان من كتر جاتني شويه طويله قسمتها على دو فيديو اللي فات نخلي لكم ثاني ليا في لا بار دانفورماسيون، وهاد لا فيديو اللي راح نكملوا فيها هاد شابيتر ان شاء الله. حكينا باللي لا سيلول بكتيريان درنا وشنو هي درنا لا ديفينيسيون تاع لا سيلول بكتيريان، درنا اوسي لا مورفولوجي تاع لا سيلول بكتيريان اللي هي لا تاي و لا فورم. ومن بعد حكينا على لا باروا باللي من لي كونستيتيون تاع لا سيلول بكتيريان. برومييرمون لا باروا حكينا لا كومبوزيسيون شيميك تاع لا باروا، وحبسنا في لا ديرنيير بارتي قلنا باللي لا باروا لا كومبوزيسيون شيميك تاعها باللي لي ليبيد ولا لي ليبوبوليساكاريد. ومن بعد دوزيامون نروحو نشوفو لا ستركتور موليكولير تاع لا باروا. معناتها شنو هما لي موليكول اللي يدخلوا في لا باروا. La paroi, elle est constituée essentiellement des peptidoglycanes. نشدوها في راسنا باللي elle est constituée essentiellement des peptidoglycanes, soit gram positif ou la gram négatif. حنا نعرفوا باللي الباروا عندنا كاين لي بكتيري gram positif و لي بكتيري gram négatif. في الزوج elle est constituée essentiellement de peptidoglycanes. نقدروا نعرفوا هذا الشيء ولا نقدروا نفرقوا بين لي بكتيري غرام بوزيتيف و نيجاتيف. اون نيت ديفيرونس تحت الميكروسكوب الكترونيك. لا باروا غرام بوزيتيف بلو ايباس من 15 à 80 نانومتر و elle est homogène معناتها كامل كيف. و لا باروا غرام نيجاتيف elle est plus fine de 6 à 5 نانومتر و elle est hétérogène. كما قلنا ليليمون دو باز سي لي بيبتيدوغليكان. وشنو هما لي بيبتيدوغليكان؟ بيبتيدوغليكان ولا موريين énorme polymère composé de plusieurs sous-unités liées entre elles. معناتها هما دي polymères ولا des sous-unités liées entre elles forment autour de la cellule un filet. معناتها اذا كانت هذه لا سيلول لا باروا تجي هنا من فوقها un filet à maille plus ou moins serré يكون serré عليها qui entoure la bactérie à la manière d'un sac. معناتها جوغ هو un sac والداخل اللي تجي لا سيلول هي لا بارتي اسونسييل من الباروا. معناتها حبيتو تقولوا اون باروا تقدروا تقولوا ايتيغال دي بيبتيدوغليكان. لا ستركتور تاع هاد لي بيبتيدوغليكان، هاد البيبتيدوغليكان كيفاش جاي عامل؟ جاي عامل هكا وكيما راه يتبان لكم في لا فوتو. لا ستركتور تاع البيبتيدوغليكان هي دو بارتي. هذا كامل بيبتيدوغليكان فيه دو بارتي. لا بارتي غلوكان معناتها هادوما لي غلوكان و لا بارتي ولا لا شين بيبتيديك. لا شين بيبتيديك هي هذه اللي راهي بالصفر والازرق، هذه هي لا شين بيبتيديك. واش عندنا في لا بارتي غلوكان؟ معناتها هذه لا شين. لا بارتي غلوكان هذه سي اون التيرناسيون اونتر دو ديريفي. معناتها هي تجي تتابع تاع وشنو؟ تاع ان اسيتيل غلوكوزامين و اسيد ان اسيتيل موراميك lié entre eux par une liaison bêta 1,4. هنا معناتها هاوليك ان اسيتيل غلوكوزامين اللي راهو بالغوز و اللي راهو بالفيولي اسيد ان اسيتيل موراميك و اون التيرناسيون تيجو التيرني وحده بوحده وبيناتهم بين هاد الان اسيتيل غلوكوزامين و ان اسيتيل موراميك بيناتهم تربطهم اون ليزون بيتا 1,4. نورمالمون سي بون. لا ستركتور تاع البيبتيدوغليكان كيفاش جايه؟ هاد الاسيد ان اسيتيل موراميك نسموه تانيك استر لاكتيك دو لا ان اسيتيل غلوكوزامين. عندهم لو ميم نون.
c'est la longueur تاعها variable, ça dépend, la longueur variable, ou constituée de 20 à 100 résidus de N-acétylglucosamine. معناتها هادو يكونوا من واحد ل 20 حتى ل 100, ça dépend les espèces. دوكا نروحو نشوفو لا شين بيبتيديك. هاد لا شين بيبتيديك اللي هي هادي اللي راهي بالاصفر وبالزرق، هاد لا شين بيبتيديك مقسومه لزوج، عندنا تيترا بيبتيديك وعندنا ان بون انتر بيبتيديك. هذه هي تيترا بيبتيديك معناتها فيها 4 لي بيبتيد، وعندنا هذه اللي بالازرق بون انتر بيبتيديك بين لي بيبتيد. ولا عندنا هاد لاشين تيترا بيبتيديك فيها 4 لي زاسيد اميني. هاد لاشين من تخرج من ان اسيتيل جلوكوزاميك، معناتها يخرج من هاد الفيولي، ما يخرجش من الغوز، يخرج من الان اسيتيل جلوكوزامين. واش يخرج لنا؟ يخرج لنا 4 اسيد اميني. يكون عندنا اما في لو بروميير اسيد اميني يكون اما ال الانين ولا جلوسين ولا ال سيرين، سا ديبون لي زيسبيس. دونك كل اسبيس واش عندها، المهم عندنا 3 من هادو. الدوزيام اسيد اميني دي جلوكو، عندنا دي جلوتاميك. لو troisième acide aminé عنده une structure variable que كل espèce عندها لا structure تاعها. عندنا par exemple les bactéries gram négatives عندهم M diaminopimilique à l'exception des spirochètes L ornithine، عندهم ال L ornithine. معناتها شوفوا ça dépend، ها gram négative وفيها des exceptions. والكاتريام اسيد اميني اللي هو دي الانين. هادوما وشنو هما لي شين بيبتي لا شين بيبتيديك ولا لي تيترا بيبتيد اللي عندنا في لا شين بيبتيديك. عندنا اوسي لو بون بيبتيديك، حنا حكينا بلي هادوما عندنا 4. دوكا حكينا بلي هادو 4. دوكا لو بون بيبتيديك اللي يربط بيناتهم، هاد لو بون بيبتيديك unissent entre elles unissent entre les unités tétrapeptidiques. معناتها هذا لو بون انتربيبتيديك اللي رانا نشوفو فيه هنا بالازرق يربط ولا اوني انتر لي تيترابيبتيد تاع تيترابيبتيد تاع هذا وتيترابيبتيد تاع هذا، ومادام تيترابيبتيد تاع هذا معناتها يليي لاشين هذه بلاشين هذه. وعندنا دو تيب دو بيبتيدوغليكان. دوكا هاد لي بيبتيدوغليكان ولا هاد لي شين عندنا دو تيب، اما يكونوا تيب A اما يكونوا تيب B. دونك الا كانت لاشين هذه مربوطه لو ديرنيي اسيد اميني نيميرو 4 مع لو troisième اسيد اميني في كامل لو بيبتيدوغليكان، معناتها هادو الصفوره وهادو الزروقه دائما تلقاو منا لو 4 اسيد اميني ومنا التروازيام اسيد اميني. 4 3 معناتها هاد البيبتيدوغليكان كامل دو تيب A. اذا كان العكس معناتها لو ديرنيي اسيد اميني مربوط مع لو دوزيام اسيد اميني، معناتها هذا لو ديرنيي مربوط مع لو دوزيام اسيد اميني اللي هو هذا دوزيام، تلقاو هنا كامل 4 مع الدوزيام، 4 مع الدوزيام، 4 دوزيام، 4 مع الدوزيام، معناتها هاد البيبتيدوغليكان كامل دو تيب بي. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون خاطرش بزاف امبورطونط. اذا ما فهمتوهاش تقدروا تبوزيو لي دي كاستيون في لاباج فيسبوك ولا تقدروا تعاودوا لا فيديو 2 3 فوا تبان لكم، يعني حاجه سهله ماشي حاجه واعره. ومن بعد عندنا لا كلاسيفيكاسيون دي شيفر اي كاندلر. هادو ما داروا اون كلاسيفيكاسيون باش يعرفوا لي بيبتيدوغليكان على باز دو كوا. لا بوزيسيون دي بون انتربيبتيديك، راحوا يحسبوا شافوا لا بوزيسيون دي بون انتربيبتيديك باش يكلاسيو هاد لي باروا. قالوا باللي اما يكون عندك دو تيب A ولا دو تيب B، انا شرحناها مقبله. ولا لا ناتور دي بون انتربيبتيديك، عندنا لا ناتور دي بون انتربيبتيديك. واش من لا ناتور؟ بروتييك واسمو ساكاريديك اكسيتيرا اكسيتيرا. لا ناتور دي بون انتربيبتيديك معناتها هاد لي بون انتربيبتيديك وشنو هي لا ناتور ديالهم.
هما واش قالوا لا ناتور نرمزوا لها بدي شيفر 1 2 3 4 و 5. انا على حسب واش نعرف ولا على حسب واش اسيستيت عند البخاف ما نقدروش نعرفوا شنو مثلا نقولوا يقول لك مثلا لي بروتيين، دو مثلا تاع لي سكر، ما نقدروش نعرفوا. انا وحده عند البخاف ما قاتلناش هاد العفايس، قاتلنا المهم لا ناتور دي بون انتربيبتيديك تاع يرمزوا لهم 1 2 3 4 5. حاجه واحده اخرى لكش ما قالوا لكم قولوا لنا في لي كومونتير باش نستفادوا. عندنا لا ناتور دو تروازيام اسيد اميني دي زونيتي تيترا بيبتيديك. يهمنا تانيك لا ناتور تاع هذا الاكس. هاد الاكس تانيك لا ناتور ديالو ما قالولناش شنو هي، قالوا لنا برك باللي نرمزوا لها الفا بيتا غاما سيغما. معناتها يكون يقدر الفا بيتا غاما وسيغما. هذا واش قالوا لنا يقدر يكون، ما قالولناش وشنو هما الفا وشنو هو الفا وشنو هو بيتا وشنو هو سيغما. وقال لك اذا زدنا البخيم، قال لك اذا زدنا البخيم هو هاد البخيم سي ان سيني انديك دو لا بروميير اسيد اميني ا اي الجليسين ولا سيرين اي نون با لانالين. معناتها في هادي اذا زاد لك بخيم معناتها حب يقول بلي هاد لو بروميير اسيد اميني ماشي الالانين، هو على باز يكون الانين ولا ما كاش الانين جليسين، لا ما كاش جليسين سيرين. قال لك كي يزيدوا لك بخيم في هذيك لا بريزونطاسيون بلي انسى بلي الانين اما يكون جليسين ولا السيرين. هنا مدونا ان بتي اكزامبل لي بيتيت يطيح، قادر يمدونا ترميز هكا ويقول لك شنو وشنو 3 وشنو الفا وشنو هذا البخيم. هو لو تيب دو بيبتيدوغليكان، تيب ولا تيب بي. معناتها لا بوزيسيون دي بون انتربيبتيديك. اذا كان دو تيب معناتها لا بوزيسيون هذه 4 3، معناتها لو 4 اسيد اميني مع لو 3 اسيد اميني. ولا كان دو تيب بي معناتها 4 اسيد اميني مع 2 اسيد اميني. هذا 3 هي لا ناتور دي بون انتربيبتيديك، والالفا لا ناتور دو 3 اسيد اميني. هنا ما دارولناش البخيم، معناتها لو بروميير اسيد اميني سي سور هو الالانين ماشي الجليسين وماشي السيرين. ensuite جينا لا ستركتور دو بيبتيدوغليكان، حكينا عليها لا ستركتور. قلنا هذا اللي راهو بالفيولي اسيد ان اسيتيل ميراميك، اللي راهو بالغوز ان اسيتيل غلوكوزامين en alternation لاصقين في بعضهم اون ليزون بيتا 1 4. عندنا لا شين بيبتيديك اللي راهي بالجون، لا شين بيبتيديك فيها 4 اسيد اميني حكينا عليهم قبيله. عندنا لو بون انتربيبتيديك اللي راهو بالبلو هكا. بون ديسا ما راهوش كيما نقولوا بيان بصح قدرت او موان ندير ان شيما ماشي بزاف فور، يعني اللي تقدروا تميزوا بيان رسمتو ابيبري كيما قدرت. وعندنا هاديه قال لك باللي لا بارتي غلوكان، قال لك باللي هذه لا بارتي غلوكان، وقال لك باللي هذه سي لا شين بيبتيديك. هذه هي لا ستركتور دو بيبتيدوغليكان. دوكا نروحوا لا باروا، مازلنا توجور في لا باروا. لا باروا قلنا بلي دو تيب، عندنا لا باروا دي بكتيري غرام بوزيتيف ولا باروا دي بكتيري غرام نيجاتيف. وشنو هما لي كاركتير تاع لا باروا دي بكتيري غرام بوزيتيف؟ تكون هوموجين وتكون ايباس وتكون elle maintient la structure de la paroi. C'est tout à fait normal. عندنا لازم نحفظوا لا بكتيري ولا لونفلوب دو بكتيري غرام بوزيتيف واش فيها لي كومبوزون. كيما راكم تشوفوا هنا عندنا دوبل كوش تاع لي فوسفوليبيد لداخل، عندنا لي بون انترانسيك، هذه هي اللي نسموها لا ممبران بلازميك. ensuite عندنا ان اسباس بيريبلازميك اللي راهو بالفير. ensuite عندنا لا كوش دو بيبتيدوغليكان، هاي ليك هذه لا كوش تجي هكذا دو بيبتيدوغليكان. بون ما حبيتش نعاود ديسينيها، خفت ما نديسينيهاش بيان وما تبانش، انا قطعتها ديريكت وكولوريتها هكا تجيني انا سهله وانتم ثاني تجيكم سهله. عندنا اوسي لي زاسيد ليبوتيكويك اللي هما يجوا من البيبتيدوغليكان ويحطوا حتى لا ممبران. وعندنا لي زاسيد تيكويك يبقاو لاصقين غير في لي بيبتيدوغليكان، هادو لي فوسفوليبيد وهادو لي بروتيين انترانسيك. هذه لا باروا دي بكتيري غرام بوزيتيف، نحفظوها كيما راهي. لا باروا
paroi des bactéries gram négative elle est différente على la paroi des bactéries gram positive. واش عندنا double couche de phospholipides مع les protéines intrinsèques هذه هي la membrane plasmique. وبعد عندنا un espace périplasmique et peptidoglycan هام لك لي peptidoglycan بالغص والespace périplasmique راهو بالvert. عندنا les lipoprotéines de Brown هام لك. عندنا une membrane واحده اخرى externe اللي فيها les porines ويخرجوا منها des chaînes latéraux ولا يخرجوا منها des chaînes latérales. Les lipoprotéines de Brown, c'est 70% de protéines membranaires هما des lipoprotéines de Brown. هادوما les phospholipides pardon. وهذه هي l'enveloppe ولا تاع les bactéries gram négative. تتحفظ كيما راهي. Les caractéristiques تاع la bactérie gram négative, elle est stratifiée, معناتها plusieurs strates. راكم تشوفوا هنا une membrane, espace, peptidoglycan, une autre membrane. ومن بعد عندنا نقدروا هذا ثاني نسموه سترات واحد اخر. و elle est plus compliquée. شوفوا هنايا شحال كاين من composants وشحال كاين من سترات. Elle est plus compliquée que هذه. La bactérie gram positive simple هذه l'espace peptidoglycan. بصح هذه elle est plus compliquée فيها les porines فيها des protéines de Brown فيها les phospholipides ولا لا couche تاع les membranes externes internes على deux fois فيها بزاف عفايس. C'est pour ça قالوا c'est une paroi plus compliquée. ومن بعد نجيو ندخلوا للداخل تاع لا بكتيري ولا لا paroi gram négative واش فيها كامل فيها une membrane externe. هاد لا ممبران اكسترن elle est à l'extérieur de peptidoglycan معناتها يجي peptidoglycan بعد تجي هي à l'extérieur. La protéine la plus rencontrée c'est les lipoprotéines de Brown قلنا c'est 70%. ومن بعد عندنا deux couches de phospholipides هامليك les deux couches تاع les phospholipides هي une double couche même هذه double couche تاع les phospholipides واللي كاين فيها لي ليبوبوليساكاريد هامليك نقدروا نلقاو في هاد لاكوش اكسترن لي ليبوبوليساكاريد. هاد لا ممبران الي موزايك فلويد كوم اي ممبران ا كوز دي فوسفوليبيد يديروا دي روتاسيون لي فوسفوليبيد ويتحركوا بزاف. سي بور سا الي موزايك فلويد. سي ان باريير دو بروتيكسيون بلوس تاسورينا لو ترانسبور باريير دو بروتيكسيون tout à fait normal. تاسورينا لو ترانسبور ا كوز ولا ا ترافير لي بورين. عندنا لي ليبوبوليساكاريد LPS هادوما لي ليبوبوليساكاريد اندوتوكسين غادي يكونوا لداخل ليي على لا سيرفاس سيلولير معناتها يكونوا مع لا سيرفاس تاع لا سيلول ولا تاع لا ممبران ليبر ابري ليز ما نقدروش نليبيريوهم صوف اذا صارت ليز لا بكتيري. و لو رول تاعهم سي لا ستابيليزاسيون يستابيليزيو لنا لا ممبران. عندنا ابري ليز هاد ليبوبوليساكاريد يليبيري لنا دو كومبوزون لو ليبيد A et le polysaccharide central. معناتها هاد ليبوبوليساكاريد فيه دو بارتي ليبيد A ou le polysaccharide central. Ou aussi la chaîne latérale O. هاد les lipopolysaccharides يسريو لنا plusieurs caractères aux bactéries. Créer une charge négative nette à la surface de la cellule, empêche l'accès des molécules toxines ou le rôle de protection, ou les chaînes latérales O facilement reconnues par les anticorps. معناتها كي يكون هاد لي شان لاتيرال هادوما تقدر لا بكتيري تبدلهم باش تبروتيجي روحها تبدلهم فاسيلمون باش تبروتيجي روحها. هاي ليك وعلاش كاين لي شان لاتيرو هادو. لا ليبوبروتيين دو براون واش دير لي بروتيين لي بلو ابوندونت هضرنا عليها attache par la liaison covalente نعرفوها le rôle donne une rigidité aux parois ou 58 acides aminés la lipoprotéine de Brown هذه فيها 58 acides aminés. En bas l'espace périplasmique واش فيه contient des protéines associées à واش يسري لنا le transport des nutriments dans la cellule
فيه des enzymes impliqués dans la digestion وفيه des enzymes protégeant la cellule contre les substances toxiques. هادو عفايس سهلين نورمالمون نحفظوهم. لي فونكسيون هادوما سانسيرمون جوني شويه واعرين باسكو فيهم دوز اكسبيريونس ومخي كان شويه عيان ومبلوكي الوغ ما نديرهمش في هاد لا فيديو. الا قدرت نفهمهم من بعد راني ندير لكم اون فيديو فيها سامين ماشي سامين 2 3 مينوت باش نسيباريها. ما حبيتش نروطاردي برك على جال عفسه خفيفه. لي فونكسيون تاع لا باروا قلنا بلي لا باروا الي ساكاريديك ou elle est protéine. La différence entre les grammes négatifs ou les grammes positifs, c'est dans la structure antigénique. La structure des grammes positifs, mais c'est les grammes négatifs. Les bactéries grammes positives, la paroi est constituée d'acide thécoïque. Les grammes positifs, فيهم بزاف l'acide thécoïque. فيه aussi l'acide lipothécoïque. فيه les peptidoglycanes, essentiellement de peptidoglycanes, plus des protéines et polysaccharides. هادو كامل les composants اللي راهم مكتوبين بالكحل jouent un rôle في البوفوار باثوجين. معناتها باش تولي اون بكتيري باثوجين ولا لا اكوز على جال هاد لي كومبوزون. الا زادوا لي كومبوزون حتولي باثوجين. هذا هو لي بروبريتي انتيجينيك. Il y a aussi يقدر يكون في لا بكتيري ان انتيجين سي اللي هو لا ناتور تاعو بوليساكاريديك و لي زاسيد تيكويك سميوه انتيجين سي. وعندنا دوطخ ناتور بروتييك يقدر يكون انتيجين ان ولا تي ولا ار كل وحده باللي كومبوزيسيون تاعها. هذا الانتيجين ام et le support de virulence des souches. معناتها إذا كان يكزيستي هذا الآن سي هو le support de virulence. Les bactéries gram négatives, la plupart des Enterobacteriaceae ou les Salmonella sp possèdent deux antigènes. Les Salmonella ou هذا الدوزيام هما des bactéries gram négatives. عندهم deux antigènes. Deux antigènes bien sûr principaux. عنده somatic O وعنده الفلاجيلير H. هذه لازم نعرفوها. on sait jamais يقولوا لنا وشنو هما لي زونتيجين اللي كاين في السالمونيلا. يقدر اوسي لا باروا تقدر تساعد في لا فيكساسيون دي بكتيري بلا باروا. شكون علي من راح تتفيكسا لا بكتيري. La première phase de l'infection معناتها une bactérie باش درنا une infection لكاش حاجه. La première phase وشنو هي؟ La fixation. شكون اللي تدخل في la fixation هذه؟ La paroi. و la deuxième phase باش مور la deuxième phase تجي la lyse. حنا عندنا par exemple par des sites de fixation. باش تصرا la fixation هذه؟ تصرا par des sites de fixation dans la paroi. عندنا des acides thécoïques ou la nature de LPS. le site هذا يكون de nature composé des acides thécoïques ou les lipopolysaccharides. Les bactéries gram positives, le site sont au niveau des acides thécoïques. Ou les bactéries gram négatives, le LPS ou les protéines هما اللي يلعبوا الدور تاع les récepteurs. مورا هتجي les principes تاع la coloration double ou la coloration de Gram. هاد la coloration de Gram باش تبدا les étapes تاعها يجو la première des choses عندنا la préparation des frottis. La préparation des frottis موراها تجي une première coloration بالviolet de ginseng. Ensuite préparation de l'ugol نزيدو نديرو une préparation بالligol. En بعد نديرو décoloration par l'alcool pendant 30 secondes. normalement كامل درناهم في TP. هنا les bactéries gram positifs يتكولوراو بالبورب و les bactéries gram négatifs ما يتكولوراوش كامل معناتها يولوا non colorés. La cinquième des choses نديرو une coloration de Feuchine. Coloration de Feuchine, les bactéries gram positives يبقاو en pourpre و les bactéries gram négatives يتكولوراو en rose. هاي ليك لا فان تاع لي بكتيري كيفاش نفرقوا بين لي بكتيري غرام بوزيتيف و لي بكتيري غرام نيجاتيف. هذه هي لا كولوراسيون دو غرام.
اعذروني مازال ما كتبتش لي ريزومي، مي راح نديرو اون ديرنيير بارتي تاع لي سيتوبلازم و لي ريبوزوم راح نديروها من البوليكوب. لو سيتوبلازم كملنا لا باروا، موراها لا ممبران بلازميك. لا ممبران بلازميك هذه هي لا بارتي اللي قاتلنا اسيا ما طيحش، هاي ليك مكتوبه هنايا في لا بوبليكاسيون تاعها. هذه هي اللي لا بارتي ما طيحش صافي. علاش ما طيحش؟ باسكو العام اللي فات درنا لا ممبران ترونسبور باسيف و ترونسبور اكتيف وهاد العفايس العام اللي فات درناهم، راحوا صوطاونا ديريكت للسيتوبلازم. مور ما درنا الباروا صوطاونا للسيتوبلازم. وشنو هو لو سيتوبلازم؟ السيتوبلازم est un hydrogène colloïdal entouré par la membrane plasmique. معناتها هو un gel entouré de la membrane plasmique contenant des protéines. الداخل عندنا des protéines، des sels minéraux، des ribosomes. معناتها هادو هو واش كاين كامل في السيتوبلازم، هو جل كولويدال ولا هيدروجيل، معناتها جل فيه لو كولويدال entouré par une membrane plasmique. واش فيه لي سيل مينيرو، لي ريبوزوم وبزاف عفايس واحد اخرين. هذا هو واش معناتها السيتوبلازم. السيتوبلازم فيه واحد انفيرون 70% تاع لي لو. Il n'a pas de structure définie visible au microscope électronique. معناتها كي نديرو بالالكتروسكوب معناتها كي نشوفوه بالميكروسكوب الكترونيك ما عندوش اون ستركتور ديفيني كيما مثلا لا باروا ولا نلقاوها هكا مدوره ولا ما عندوش. Les bactéries n'ont donc pas des vrais cytosquelettes, mais un système de protéines cytoplasmiques analogue à un cytosquelette. قال لك باللي لي بكتيري ما عندهمش ان فري سيتوسكيليت، مي عندهم دي بروتيين يلعبوا الدور ولا لو رول تاع السيتوسكيليت. ومن بعد قالوا لنا وشنو هي لا نوسيون دو بروتوبلاست. وشنو هو لو بروتوبلاست؟ لو بروتوبلاست سي لونسومبل تاع لا ممبران بلازميك ou tout ce qui contient à l'intérieur. معناتها لا ممبران بلازميك وكامل لي كومبوزون اللي داخلها نسموه ان بروتوبلاست. وهاد le protoplaste est l'un des composants les plus importants تاع la cellule. قال لك باللي هاد السيتوبلازم واش فيه لداخل؟ premièrement فيه دي بروتيين. وشنو هما لي بروتيين هادوما؟ هما essentiellement des enzymes. عندنا par exemple في الإشيريشيا كولي عندنا واحد environ 1000 enzymes. عندنا deuxième composant هو le ribosome. Les ribosomes est composé d'ARN et de protéines sont des petits usines à protéines, sont de petites granulations sphériques très complexes de 20 à 30 nanomètres de diamètre, contenant environ 66 P, sont ARN ribosomal ARN R et 33 P. Son protéine est présent en grand nombre dans le cytoplasme. Maintenant, les ribosomes, il y a beaucoup de cytoplasme. Avec le composant ou la structure de ribosome, avec le site fonctionnel, on a la petite sous-unité ou la grande sous-unité, site peptide. On a le site peptidyle, les peptides. On a le site aminoacide. وعندنا site de liaison ARNM. هاوليك لو سيت دو ليزون. عندنا سيت بيبتيديل ترانسفيراز. هاوليك نحفظوا هاد لا ستركتور ولا هاد الشيما كيما راهو. Le rôle تاع le ribosome est rassembler le complexe des ARNM et ARNT باينه et former des liaisons peptidiques entre les acides aminés et assurer l'exactitude de la synthèse des protéines. هذا هو le rôle essentiel les ribosomes. Et enfin, les ribosomes sont le lieu de traduction de messages génétiques en protéines. هذا هو le rôle plus important les ribosomes. Bon, تحبوا تطلعوا، تحبوا تعاودوا تقراو، تحبوا تفهموا بيان، تحبوا تعمقوا بيان سور. إذا كان عندكم الوقت هاي لك لاباج 26 تلقاو فيها كلش وهاد الهضره كامله. هاد يعني واش حكيت لكم سي اون جينيرال برك pour vous aider. هذا ما كان. Bon, c'est l'essentiel
في هذا لو شابيتر بقاو دي بتيت روتوش هكذا انا ما فهمتهمش، نسي نكسر راسي معاهم العشيه وغدوه نبوبليهم لكم في واحد 2 ولا 3 مينوت باش جوست ما نروطارديش، باش جوست نتوما تافونسيو ما تقعدوش اون روتار. Vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Salam.